أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ومالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة وما ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل من قبلك وبالآخرة يوقنون أولئك على هدى من أولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا وعليهم أم لم لا يؤمنون حتى الله ولا شمس ولا بشار ولا عذاب عظيم.